السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال angle d'un triangle et triangle particulier. نبداو لا بارتي الاولى ديال الدرس. عندنا اول حاجه عندنا غنشوفوا لي زونغل. شنو هما لي زونغل اللي كاينين في الماط اللي غنشوفوا؟ عندنا ان اونغل دروا. شنو هو ان اونغل دروا؟ هو اللي كيكون كيساوي 90 درجه، هو زاوية قائمة 90 درجة، يعني الزاوية بي ا سي كتساوي 90 درجة. عندنا لونغل الاخر اللي غنشوفوه هو لونغل بلا. ان لونغل بلا هو ميزور 180 درجة، يعني بي ا سي فيها 180 درجة، يعني من هنا لهنا. عندنا ان لونغل ايغو هو زاوية حادة، ايت ان لونغل دون لا ميزور خصو يكون صغير من 90 درجة. هنا إلا لاحظتوا هاد النقيطات متقطعة هي الزاوية القائمة. حنا خصو يكون صغر منها، يعني ما يوصلش لهاد الجهة، خصو يكون تحت منها، يعني من هنا هنا في جميع الاتجاهات حتى لهنايا. هادي هي اونغل ايغو قل من 90 درجة، يعني بي ا سي تقدر تكون 45، تقدر تكون 80، تقدر تكون 89، 10، 15، 1 درجة إلى آخره. عندنا ان اونغل اوبتو. La mesure ديالو est compris entre 90 et 180 درجة، يعني ما خصوش يكون قل من 90. إلا لاحظتوها الزاوية القائمة هنايا هو فات الزاوية القائمة، يعني 91، 95 إلى آخره حتى 179، يعني ما وصلش ل 180، حيت لو وصل ل 180 غيولي عندنا اونغل بلا. مفهوم؟ يعني هو العكس ديال اونغل ايغو. عندنا دو زونغل سون ادجاسون، يعني فوقاش عندنا اونغل ادجاسون. سي هنا ردوا البال عندنا بزاف 3 ديال الشروط. ils ont un sommet commun، يعني تكون عندهم واحد القمه وواحد لو سومي يكون عندهم كومان بحال هاد. نشوفوها نشرحوا بعد هادو، عاد نرجعوا لهادي باش تفهموا مزيان. نشرحوا هنايا الترجمه. عندنا قلنا عندهم واحد لو سومي كومان، يعني واحد القمه مشتركه. ils ont un côté commun، عندهم واحد الضلع مشترك. ils sont placés de part et d'autre de ce côté commun، يعني بحال هاد الشكل هذا، يعني الا كان زاويه هنا الاخرى هنايا كيشتركوا في واحد الضلع. لي زونغل بي ا سي اي دي ا سي سون ادجاسون. لاحظوا معايا في الشكل مزيان شنو عندنا. عندنا الزاويه بي ا دي. بي ا دي شنو كتساوي؟ كتساوي الزاويه بي ا سي زائد الزاويه دي ا سي. يعني لي زونغل ادجاسون ها هما، عندنا بي ا سي و سي ا دي، هما هاد الجوج هادو، وهما بجوج تيكونوا ليا واحد الزاويه اللي سميتها بي ا دي. نعاودو نراجعو الخاصيه. عندنا ils ont un sommet commun، ها هي ا، يعني بي ا سي و سي ا دي عندهم نفس النقطه ا كيشتركوا فيها. ils ont un côté commun، ها هي اللي بالاحمر، يعني هنا بي ا سي، يعني كنقولوا ا سي وعاوتاني سي ا دي كيشتركوا فيها. وهنايا ils sont placés de part et d'autre de ce côté commun. le côté commun واحد جا من هاد الجهه واحد جا من هاد الجهه. فوقاش كنقولوا دو زونغل كومبليمونتير وفوقاش كنقولوا دو زونغل سوبليمونتير. عقلوا اليوم حيت تيتشابهوا باش تركزوا فيهم مزيان. نشوفوا لي زالفابي. لي زالفابي سي كتسبق اس، يعني هنا سي هنا اس. كومبليمونتير هي الاولى، يعني المجموع ديالهم خصو يكون كيساوي 90 درجه. دو زونغل كومبليمونتير سي. لا لاحظوا معايا هنا 50، هاد الزاويه جي اف او فيها 50 درجه، و ا بي سي فيها 40 درجه. الا جمعناهم جوج كنحصلوا على 90 درجه، يعني هادو كيتسموا دو زونغل كومبليمونتير، المجموع ديالهم تساوي 90 درجه. قلنا باش ما تلفوش عليها، الا حطوهم لكم في نفس التمرين سي و اس، اللي فيها سي هي 90، اللي فيها اس هي 180 درجه. وإلا قالوا لينا شنو هما دو زونغل سوبليمونتير، الا كان القياس ديال الزوايا ديالهم كيساوي المجموع كيساوي 180 درجه. الا لاحظتوا هذه كتولي اونغل بلا، يعني كيكون عندي واحد المستقيم وفين ما حطيت الزاويه الاخرى راه كنجمع كنلقى 180 درجه. مثلا تكون عندي هنا
140 وهنا 40 هي 180 ولا 60 120 الى اخره. المهم الا كان المجموع ديالهم تساوي 180 درجه فهما دو زونغل سوبليمونتير. هنا غنشوفو ريلاسيون اونتر لي زونغل دان تريونغل. هاهما لي زونغل دان تريونغل كيف شنو العلاقه اللي كتربط بيناتهم. لا سوم دي ميزور دي 3 زونغل دان تريونغل est égal à 180 درجه 180 دوغري. شو معناها؟ معناها المجموع ديال القياس ديال الزوايا ديال المثلث تساوي 180 درجة. يعني أن بي أ سي زائد سي بي أ زائد بي سي أ كتساوي 180 درجة. الزوايا هما هادو أ بي سي بي سي أ و سي أ بي. دائما أي مثلث المجموع ديال الزوايا القياس ديال الزوايا ديالو كيساوي 180 درجة. اخر فقره في الدرس هي تريونغل بارتيكولي. هادشي اللي غتشوفوه في لابارتي الاخرى في الدرس. عندنا شنو معنى لي تريونغل بارتيكولي؟ هما الحالات الخاصه ديال المثلثات. نشوفوا اول حاله عندنا تريونغل ريكتونغل، هذه كتشوفوها دائما في التمارين. هو قائم الزاويه. شنو معنى قائم الزاويه؟ معناها هنا عنده القياس ديال الزاويه 90 درجه. الضلع اللي كيقابل الزاويه القائمه كيتسمى الوتر اللي هو ليبوتينوس. عقلوا على هذا مزيان، غنحتاجوه في بزاف ديال الحوايج من بعد. الا حسبنا القياس ديال الزاويه ا بي سي زائد ا سي بي كنلقاو فيه 90 درجه. علاش؟ حيت الا كانت هذه فيها 90 وحنا تنعرفوا ان المجموع ديال القياس ديال الزوايا ديال المثلث كيساوي 180 درجه، يعني ان هاد الجوج بجوج بهم لا يبقى فيهم 90 درجه. يعني الا كانت هذه 90 تقدر تكون هذه مثلا 45 ولا 50 40 الى اخره. مفهوم؟ الحالة الثانية اللي عندنا في المثلثات الخاصة عندنا تريونغل ايزوسيل متساوي ساقين. ا بي سي متساوي ساقين فين؟ هاد الشريطات ديال التساوي ردوا ليهم البال. البلاصة ديال التساوي راه النقطة اللي كاينة هنا، معناها هاد جوج اضلاع اللي عندنا فيهم جوج شريطات راهم متساويين. شو معناها؟ معناها هاد الزوايا اللي هنا متقايسين. يعني الا كانت هنا 40 50 الى اخره متقايسين، يعني الزاويه ا بي سي كتساوي الزاويه ا سي بي. واخر حاجه غنشوفوها هو المثلث المتساوي الاضلاع تريونغل ايكويلاتيرال. شنو معناها؟ معناها ان القياس ديال الزوايا ديالو كلهم كيتساويو. يعني بحال قلتو 180 نقسموها على 3 شنو غنلقاو؟ 60 درجه. 60 60 60 هي 180 درجه. يعني الزاويه ا بي سي كتساوي بي ا سي، هي بي ا سي كتساوي بي سي ا وكل جمعناهم بثلاثه غنحصلوا على 180 درجه. غتكون هذه اخر فقره في الدرس ديالنا. غنتلاقاو من بعد باش نخدموا فيه التمارين. الا عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش بحال ديما خليوها لي في التعليقات. وشكرا والى اللقاء.